مرحبا واهلا وسهلا فيكم بقناتي. اليوم راح احكي لكم عن تجربتي مع اقراص التنظيف، اقراص تنظيف الجلاية او يلي بيسموها غسالة الصحون. راح احكي لكم اي افضل نوع وكيف كانت تجربتي مع النوعين. طبعا الفيري هذا الكيس مو اول كيس بجيبه، كل فترة بجيبه. في عندكم فيري عادي، في كمان عندكم في فيري بلاتينيوم. طبعا الفيري البلاتينيوم ما في عليه اي حكي. ان شاء الله بالايام الجاي راح اعمل فيديو خاص عن اقراص التنظيف من ماركة فيري، لكن فيري بلاتينيوم راح احكي عنها بالتفصيل. لكن اليوم عندي اقراص فيري عادية، بيجي لونها على لون اصفر واخضر، فيها 120 قطعة. وعندي أقراص فينيش 55 قطعة عندي. راح فرجيكم شكله من جوا. هذا هو شكل القرص فينيش. طبعا قبل الاستخدام بنفتح الكيس وبنحط قرص الفينيش جوات غسالة الصحون وبتنغسل. راح فرجيكم ماركة فيري شكله. هذا اصفر والاخضر، هذا هو فيري. طبعا استخدمت فيري ما سبب لي اي مشاكل بغسل الصحون ابدا، لكن بعد استخدامي لماركة فينيش بصراحة حسيت الاطباق، حسيت الصحون كأنه فيهم خطوط، وحتى بتحسوا انه القطعة صارت عتيقة، ما بتعرفوا عجب هو العطل من الجلاية او من اقراص الفينيش. انا بصراحة بعد تجربتي الى فترة منيحة شفت العطل هو من اقراص الفينيش، بتنزع قطع الصحون كتير بصراحة. شوفوا، ما بعرف اذا بيبين عندكم بالكاميرا، شوفوا شكل الفنجان كيف صار، وبتحسوا انه الكاسة وسخة فعلا، فبتحسوا انه العطل هو العطل من الجلاية، لكن العطل منه من الجلاية، هو العطل من هذا أقراص الفينيش. بصراحة لهيك أول وآخر تجربة إلي هي مع أقراص فينيش، مستحيل أرجع أجربها. بس بقالي كم قطعة لهيك، بس يخلصوا أقراص الفينيش مستحيل أرجع نجيبها. راح أعتمد على أقراص الفيري. لهيك بنصحكم بس بأقراص الفيري تستخدموها للجلاية، وبتشوفوا إنه الأطباق والصحون كيف بيضوا ضوي. طبعا ممكن في اشخاص بيعارضوني بهذا الشيء، لكن انا عن تجربتي بحكي لكم يلي صار معي. بركم ملاحظة صغيرة، أقراص الفينيش والفيري لما بنحطهم بمكانهم الصحيح مثل ما بتشوفوا أحيانا نحن بنشغل الجلاية فما بيحلوا منيح، فبتبقى بعض أقراص من الفيري ضمن الجلاية وما بينخسلوا الصحون والأطباق. الأفضل هذا القرص، أما بتحطوه هون تحت الجلاية، أو ممكن كمان بتحطوه ضمن السلة وبتشغلوه. أقراص الفيري 120 قطعة بسعر 112 ليرة تركية، وسعر 55 قطعة من الفينيش بسعر 51 ليرة تركية. ما في اختلاف بالأسعار كتير. سعر قرص الواحد من الفيري 93 قرش، وسعر قرص الواحد من فينيش 92 قرش. الأفضل تاخدوا فيري. طبعا أقراص الفينيش والفيري متوفرين بماركة الكارفور والميغروس، ممكن كمان بتوصلوا عليهم من موقع ترانديول. الأفضل تاخدوهم بأيام التنزيلات. وبس هيك. إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تعملوا لايك وتشتركوا بالقناة حتى يوصلكم كل جديد.